وها قد ابتدأت الحرب التي شاركت بها ريماس لأول مرة في حياتها. وقد التقى الجيشان والحرب اشتعلت بين الطرفين، وريماس كانت بدورها ترتجف وهي قاعدة فوق عربة الطبيب التي بمؤخرة الجيش، ومن فوق تل يجعلها ترى كل ما هو أمامها. حتى مرت ساعات أخرى، ومن ثم بدأت تسمع وترى أصوات الأبواق والهجوم المفاجئ والشامل من قبل الرومان، وانسحاب كبير من الأعداء. هل انتهينا؟ عادة كلا، لأن عليهم اللحاق بهم حتى لا تبقى منهم باقية. وقد حدث ذلك فعلا، إلا أن أعدادا منهم تمكنت من الفرار، وتم أسر العديد أيضا حتى انتهت الحرب، فتم تجميع وتنظيم جيش الرومان للعودة. هنا تحرك الطبيب قائلا: حان دورنا. وقد كان العديد من الجنود يتفقدون القتلى والجرحى. هنا نزل الطبيب وأخذ يتفحص عدد من الجرحى المكدسين عنده، فأخذت ريماس تنظر إلى أرض المعركة والتي تحوي على أعداد وأعداد من القتلى المنتشرين بكل ناحية، والطيور تحلق فوقهم. فتحركت نحو ذلك المكان حتى وقفت بينهم، وأخذت تحدق بالجميع جملة واحدة، وهي تحمل قربة ماء، فأخذت تتخطاهم لعلها تجد ناج بينهم، ولكن انتابتها نوبة حزن وبكاء مما تراه أمامها من قتلى مجروحين ومقطعي الأطراف من كلا الجيشين، فأخذت تشعر بشعور الأسى والألم بداخلها. لما حدث كل هذا؟ يا له من منظر مخيف ومؤلم كثيرا. هنا سمعت أحدهم يقول وهو بين القتلى: هنا، أنا هنا. فأخذت تبحث حتى رأته قد رفع يده. هناك أحدهم وهو حي. فرأته مصاب بإصابات بالغة جدا. أنت بخير؟ أنا هذا مؤلم. لتعطيه شربة ماء. هيا أسرعوا، لا تقلق، لقد عثرنا عليك وستكون بأحسن حال. ولم يقدر هو على الحديث، فأتى عدد من الجند وحملوه خارج أرض المعركة، وريماس تنظر إليه بحزن، وقد وجدت واحدا آخر لتسقيه الماء وتطلب المساعدة لأخذه، ولكنها رأت جنديا من الأعداء مصاب أيضا بين القتلى، وقد تحرك ناظرا إليها، فأخذت تحدق به لبرهة، ثم قالت: أتريد ماء؟ ليحرك رأسه بالرضا، فأتت إليه لتسقيه، وقد شرب وهو ينظر إليها، ولكنه ما لبث إلا وأن أمسك بها وحاول أذيتها بأن يجذبها إليه، فبدأت ريماس بالصراخ وحاولت الفرار، ولكنه مزق بسبب جذبته كم ثوبها، وبقت هكذا تحاول وتحاول حتى دخل سهم رأس ذلك الجندي ومات على الفور. فأصاب ريماس الفزع والخوف الشديد، وقد صرخت بشدة وما استطاعت استيعاب الأمر، ثم التفتت لترى السهم قد قلب من قبل القائد كلوديوس نفسه، والذي كان يحدق بها ورجاله حوله، وهي قد تنفست الصعداء والخوف شديد بها. بعدها كانت هي مع عدد من الجند الذين قال أحدهم وقد وضع غطاء على جسدها: أأنت بخير؟ أظن ذلك. ما كان عليك القدوم، أرأيت ما حدث؟ وقد كانت ترتجف. علي مساعدة الطبيب، أين هو؟ أأنت واثقة؟ أين هو؟ هناك. فأزالت الغطاء عن نفسها وأشار لها لمكانه لترحل إليه، وعند وصولها قال كراسوس: ريماس، أأنت بخير الآن؟ نعم. ثم بدأت بعلاج الجرحى. عددهم كبير. وماذا كنت تتوقعين؟ لتقعد ريماس قائلة: أنا تعبة، نفسيتي تعبة جدا أيها الطبيب. لهذا السبب لم أحبب قدومك أيضا. لا بأس، ستكبرين وتنسين. ما هي الحال أيها الطبيب؟ كما ترى. إذا فالقائد كلوديوس يأمر بالتحرك إعادة المعسكر بعد قليل، فاستعد. علينا بالإسراع يا ابنتي، فسنعود. فمضى بعلاجه لهم، وكذا فعلت هي. وبعدها وصلوا بالليل إلى المعسكر، وقد جمع الأسرى جميعا بأرض فضاء وسط الخيام،
والجند والقادة من حولهم، وقد كانت ريماس تنظر من مخيم الجرحى إليهم. ماذا سيفعل بالأسرى؟ منهم من سيوزع للخدمة والعمل كعبيد، والآخرون سيتم تجنيدهم بالجيش. لم يعجبني الأمر. فعادت مكملة علاجها ليأتيها أحدهم وهو يمسك بصاحبه. زميلي مصاب بسبب الحرب، وقد ازداد جرحه كثيرا عما كان عليه. هل يمكنك فعل شيء له؟ بالتأكيد، لتجلسه هنا، سيكون بخير. ثم أخذت بمداواته. ولدى استراحتها عادت ريماس لخيمتها واستلقت على الفراش من شدة التعب الذي ألم بها، ولكن كان عليها العودة مجددا لاستكمال علاجها للجند. فأخذت تتذكر ما جرى خلال الحرب وأعداد القتلى والجرحى وحادثتها، فغطت قليلا لتعبها الشديد. وهنا حدث أن أتتها كوابيس مفزعة عن حربها تلك، بأن أخذت ترى القتلى أمامها، ومنهم من أخذ الاستنجاد بها، ومن ثم تحولوا إلى أشكال غريبة أخذت اللحاق بها، وهي ما كادت تقدر على الحراك، حتى أتاها سهم ما أصابها، وقد أتى من رجل كان يمتطي خيلا أمامها، فصرخت من الألم واستيقظت من كابوسها، وأخذت كأس ماء وقرأت المعوذات، ومنها خرجت لترى الهدوء يعم المكان والأسرى بالعراء، فأتت نحوهم ناظرة إليهم، إلا أنها قالت رغم الخوف الذي تلبسها: هل منكم من يود بعضا من الماء؟ فأنا بالقائد أوريليانا من خلفها، وقد قال: بل لا يمكنك فعل ذلك. وما شأنك أنت؟ تخيل كونك مكانهم. محال. لا تقاطعني ودعني أتم حديثي. لا يمكنكم معاملتهم هكذا. ثم لما ينامون هنا بالعراء؟ غدا سنعود لراما. وإن كان كذلك فلتعطوهم الطعام. ما عندنا لا يكفي. لا بأس، على الأقل لتسقوهم الماء. فلا تقل لي بأنكم لا تمتلكون أيضا. بلى، فهم سيعاملوننا هكذا إن وقعنا بأيديهم. إيا لك من رجل قاسي القلب ووقح أيضا. إن كنت لا تقدر فسأفعل أنا. إياك، فلن تفعلها أنت وقد كانت الأوامر. إذن فالقائد الكبير هو من أمر بذلك. إلى أين؟ ولم ترد عليه، فذهبت لخيمة القائد ولم ترى الحراس عليها، لتدخل ببطء. بعدما ترددت فرأته مع أحد رجاله وهما بحوارهما. أعتذر عن المقاطعة أيها القائد. فقال القائد الذي عنده: ما الذي أتى بك؟ لي حديث مع القائد الأعلى إن أذن لي. ليس الآن. ليقعد كلوديوس قائلا: فلتتحدثي، فها أنا أسمع. أشكرك. كل ما في الأمر هو أنني وددت أن تظهروا القليل من الاهتمام بالأسرى الذين بالخارج، فمكانهم هناك ليس بجيد، فلتبنوا لهم خيمة واحدة تكفيهم جميعا. وقد دخل أوريليان من خلفها. يبدو أنك لم تحسبي عددهم بالواقع. لا يهم عددهم، المهم هو أنهم غير مرتاحين بالخارج. وما يهمنا براحتهم، إنهم أسرى. وإن يكن أليسوا بشرا؟ وثم لما منعتم عنهم الأكل والماء؟ فهذا أمر سيء أيضا. ألا يحزنكم أن الجند كانوا يأكلون أمامهم وهم لا؟ أنت وحدة من هذا الشعب؟ لتتوقفوا عما تفعلونه بهم. يكفي أن هذه الحرب كانت أفظع ما رأيت حتى الآن، على الرغم من أن علي أن أتحدث عن اعتراضي على هذه الحرب ولما جرى بها، إلا أنني اكتفيت مما رأيته. هكذا هي الحروب. أنت فتاة، لهذا لم تعتادي على كل هذا. ليست المسألة هي مسألة كوني فتاة أم لا، بل إنها مسألة إنسانية أكثر من كونها أوامر وتنفيذ فقط. لتنظر لكلوديوس. لا شأن للقائد فيما تتحدثين. ألم يكن جنرالها؟ ولكنني لم آتي لأحاسبكم على أمر مرير بدأتم تستمتعون بحدوثه، وقد أصبح عادة تحبون تكرارها دائما. بل جئت لأجل الأسرى بالخارج، فهل وجدتم لهم الماء والمناسبة والطعام؟ بل ليس هنالك ما تودينه لدينا. فارحلي لكونك أنت فقط من لا تحتمل كل هذا، فلما بقيت هنا؟ هذه حرب الرجال، فابتعدي وأبعدي نفسك عنها. ليس لدينا ما تحدثت عنه من مأوى لهم، ولكن لكم أن تطعموهم وتسقوهم. فسعدت ريماس. سيدي، لا بأس أيها القائد، سنعود لراما غدا، ولدينا ما سيكفينا حتى حين. شكرا لك أيها القائد. أيها الحارس،
لتطلب من القائد أنطونيوس القيام بإطعام وسقي الأسرى بأمر مني. حاضر سيدي. أنت لطيف جدا ورائع حقا بفعلك هذا. شكرا مجددا. ورحلت مسرعة. سيدي، ما كان عليك الإصغاء لفتاة لا تعرف أصول الحرب؟ لم يحدث شيء، وقد كان لها حق الحديث. لينظر القائد بدوره إلى أوريليانا الصامت. بعدها كانت ريماس تنظر من خلال مخيم الجرحى جند الرومان وهم يقدمون الأكل والماء للأسرى، فسعدت مجددا ليأتيها تيروس. ريماس، هل لي ببعض القطن إن أمكنك؟ أجل تيروس، من منكم المصاب؟ جورجيوس، مجرد نزيف في الأنف. إذا دعه يأتي، فقد لا يكون نزيفا طبيعيا. رائع، ستخيفينه هكذا وسيقول لك هل سأموت؟ فرحل وقد ابتسمت. وبعدما انتهت من ذلك الجندي الذي كانت تعالجه أتاها تيروس وبرفقته جورجيوس. ها هو. جورجيوس، ما به أنفك؟ ينزف ولم يعد يتوقف أبدا. دعني أرى. أهو خطير؟ هل سأموت؟ أرأيت؟ قلت لك بأنه هكذا دائما. أراك حيا وتمضي وتتحدث يا جورجيوس. أنفك سليم، ما الذي أصابك؟ غبي من الأعداء ضربني بمقبض سيفه، وليته فعلها كعراك، بل لأنه لم يرني وقد كان يقاتل آخر، وفعلها بي بدلا من الذي كان يقاتله. لا تقلق، فهي بسيطة، والنزيف سيتوقف بعدما قمت بعلاجك. لتنام أنت مستلقا على ظهرك وارفع رأسك للأعلى. أتودينه أن يرفعه أكثر مما هو عليه؟ تيروس! حسن حسن، فهمتكما. وعند الصباح استيقظت ريماس من نومها وهي بمخيم الجرحى. لقد نمت بسبب تعب البارحة هنا يا ابنتي، فكيف ترين نفسك الآن؟ أفضل بكثير، ألست كذلك؟ أتمنى هذا. وبعد قيامها بالعلاجات الضرورية لهم خرجت لتتنفس الهواء الطلق، فرأت الطباخين يقومون بتوزيع الأكل على الجند، وكذا كان يفعل بعضهم من الأسرى، فسعدت وأتت لتعينهم على ذلك بأن أخذت بتوزيعه عليهم ومنها لجند الرومان أيضا. وقد كان القائد كلوديس وقادته بالخارج هم يتفحصون ما يدور هناك، فرأوها وهي تفعل ذلك لترتعد لدى رؤيتها لهم، ولكنها ابتسمت لهم جميعا ولوحت بيدها فعجبوا منها وأخذوا بالنظر لبعضهم، ليضحك القائد كلوديس بخفة وعاد لخيمته ورجاله خلفه. لم يبقى وقت على الانطلاق للعودة إلى روما. هنا أتى أحد الجند وقال ذا دخوله مخيم الجرحى: أين هي ريماس؟ أمن شيء بني؟ القائد أنطونيوس يودها بخيمته. فأخبر الطبيب أحد شبانه وذهب الأخير لمناداتها. ما الأمر أيها الطبيب؟ أحد القادة يودك في أمر صغيرتي. ولم؟ أرى أن تذهبي. لتذهب لذلك الرجل المدعو أنطونيوس ليقول لها وقد غدت بخيمته: أنت هي ريماس؟ نعم، وأنت هو القائد أنطونيوس؟ أنت تعلمين بأننا سنغادر عودة إلى روما. فأماءت برأسها لينهض إليها. جيد، فأين أنت من كل هذا؟ ألم تعودي لديارك المختفية يا ترى؟ ومن أبلغك بهذا؟ القائد الأعلى كلوديوس هو من أبلغني بوجوب النظر بمسألتك. فإلى أين تودين الذهاب؟ أمعنا لروما؟ وماذا قال؟ أن نرى إن كنت تودين الذهاب وإلقاء نظرة أخيرة على ما كنت دائما تذهبين إليه. فصمتت وأخذ هو ينتظر ردها، وقد أخذ يحتسي كأسا بطاولة المجاورة. ماذا قلت؟ معه حق، سأفعل ذلك. فأخذ خودة رأسه. إذا فالخيول جاهزة. وخرج وهي خلفه. وفعلا فقبيل الذهاب لروما غادرت ريماس ومعها القائد أنطونيوس نفسه وعدد من الجند لإلقاء نظرة أخيرة على ذلك المكان الذي أتت منه. ولدى وصولهم كانت ريماس على ظهر جوادها وهي تنظر للهوة التي لا تزال لم تظهر بعد، فشعرت بالحزن ليقترب منها أنطونيوس. أمن هنا بلدتك؟ بل مما يشبه الغار، وقد كان هنا ولم يعد كذلك. وأين ذهب إذا؟ أيمكن للأغوار الاختفاء؟ والعمل؟ أنا من يجب عليه سؤالك عن هذا. أين تقع أرضك؟ بأقصى الشرق،
فأنا عربية. بعيد جدا، إذا فستعودين لها عن طريق روما. فحزنت بشدة لتقول بخالجها: مستحيل، فالزمن الآن ليس بزمني أنا، فنحن متأخرون بأكثر من 1500 سنة للوراء، فأي أهل هم أهلي الذين سيكونون هناك الآن؟ لنعد. وقد عادوا أدراجهم. هنا كان الجنرال كلوديوس جالسا مع صاحبه أوريولوس، وقد قال القائد أنطونيوس: الحال كما هي سيدي، فالفتاة لم تجد الطريق المؤدية إلى أرضها كما تزعم، فعادت معنا إلى هنا. ليقول أوريولوس: أي أنها ستعود إلى روما معنا. يبدو ذلك سيدي. أشكرك أيها القائد، ولك بالذهاب، واستعدوا لكوننا سنغادر بعد قليل. بأمرك سيدي. أين ستذهب بالفتاة؟ قد أرسلها مع الطبيب، سمعت بكونها ذات نفع له. أنسيت بأنه لن يتم إبقائها بروما لكونها لا تحمل الجنسية الرومانية، وإنها إن لم تقدر على مغادرتها ستكون بمقام الخادمة تماما كالعبيد الذين يجلبون إلى روما، وقد تباع بسوق العبيد أيضا. وهذا ما كنت أفكر به، فإما أن تحصل على الجنسية الرومانية، وإما عليه العمل كعبدة بروما. يا له من قانون سيء مقته بنفسي. وألا تزال مصرا على أخذها معنا لروما؟ لا أعلم، ومنذ متى وأنا أهتم لأمور غير الرومان؟ ألم تكن التروبيون والمدافع عن الشعب يوما؟ أو تتعجب من نفسك يا صاحبي؟ تحرك الجميع بعدها قاصدين روما برحلة تستمر اليومين، وقد غادر الجميع ولم تبقى لهم باقية بمعسكرهم ذاك سوى بقايا آثار إقامتهم بها. وقد كانت ريماس بداخل عربة الطبيب كراسوس، وهي حزينة جدا لكونها ابتعدت عن المكان الذي علقت عليه آمالا في عودتها لأرضها وواقعها، إلا أن الأمر انتهى بعودتها لروما، فكان الطبيب برفقتها وهو يحاول مواساتها من جهته. وعندما حل المساء عسكر الجيش لأخذ راحتهم لكونهم سيكملون المشوار حتى الغد، والذي سيكون بصبيحة يومه التالي وصولهم لروما إن واصلوا المسير. فما كان من ريماس إلا وقد قامت بإكمال أعمالها، وهي الطبخ وتقديم الأكل للجند، وكذا علاج جرحاهم خلال استراحتهم المسائية هذه. وكذا كانت رغبة منها في نسيان الماضي وعائلتها وحياتها والاستسلام للواقع المرير الذي أصبحت به، وهو عدم قدرتها على العودة. هنا كان القائد كلوديوس يقوم بكتابة تقارير المعركة، وقد كان برفقته أوريولوس، فقال وهو يقف عند نافذة مخيمه: إنني أراها. من تعني؟ الفتاة، وهي تقوم بتقديم الطعام للجند. يا لها من مثابرة. لا تراقب الفتاة واتركها وشأنها. لقد ذكرتها وها قد أتت إلينا، أتصدق ذلك؟ لقد اعتادت على جلب الطعام لي دائما، على الرغم من أنني لم أطلب ذلك منها. رأيت أحد الطباخين يسلمها طعامك، لربما هم. فخرج لها وهي تود الدخول. تعالي، لا داعي لطلب الإذن. ووضعته على الطاولة. طعامك أيها القائد. لم تجبرين نفسك على عملي وأنت في غنى عن فعل ذلك؟ وجدت أن علي مد يد المساعدة طالما بإمكاني ذلك. ولكن لم نطلب منك جلب طعام القائد العام. إن لم يحب هو جلبي لطعامه فلا بأس، فأنا أكرر ذلك ثانية. بل لم أبح بشيء، ما أعنيه لا تأخذ كلام أوريولوس على محمل الجد، فأنا لم أذكر شيئا، ولكن هنالك أشخاص موكلين للقيام بذلك ويقبضون رواتب لقاء ما يفعلون. أما أنت فلست إلا متطوعة تنهك نفسها بالكثير. بل على العكس، فأنا أحب العمل كثيرا. أعذراني. ومضت، فنظر أوريولوس لكلوديوس قائلا: من هم من أمثالها نادرون، ألست معي بذلك؟ فصمت الأخير وأكمل كتابته. وبالصباح الباكر استيقظ الجميع لأخذ إفطارهم ومنها للتحرك وإكمال مشوارهم، وقد كانت ريماس كالعادة تطبخ للجند وتقدمه لهم. وبهذه المرة كان الجنرال كلوديوس نفسه من يراها من خلال نافذته تلك من مخيمه، وقد كان يفكر مليا. ومن بعدها حضروا برفقته أوريولوس وعدد صغير من القادة لخيمة الجرحى،
وقد رآه الطبيب كراسوس. سيدي القائد، أنت هنا. صباح الخير بداية. كراسوس، جئت فقط لأرى حال جرحانا، فإن لم ألقي عليهم نظرة منذ مغادرتنا. فأخذ بالمرور بينهم، وقد كان بعضهم مستيقظين وقلة منهم الذين لا يزالون بجروحهم العميقة. وكذا كانت ريماس بجانب أحدهم ليقول كلوديوس للطبيب: هل شفي الكثير؟ بل العديد يا سيدي، وقلة لا يزالون بحال لا نقول بأنها خطرة لكونها ليست بكذلك. هذا مطمئن. وهل تمكن منهم من التشافي تماما والعودة للجيش؟ أجل يا سيدي، والعديد أيضا. ما حالك يا فتاة؟ لا أتوقع أن ما من فضل الله بتعافيهم، بل لها الفضل الكبير، فقد كانت سندا لي مع هؤلاء الشبان أيضا. الفضل يعود أولا وآخرا إلى الله، فهو الشافي والمعافي. فعم الصمت المكان. لا بأس إذا. بعد قليل سنغادر حتى نصل بصبيحة الغد لروما، فأعدوا أنفسكم. فخرج وخلفه من أتى معه، ونظر الطبيب إليها مبتسما. ومن ثم تحرك الجميع جددا لإكمال الطريق حتى حل المساء، وعسكروا ثانية لأخذ راحتهم. هنا كانت ريماس مع رفاقها من الفيلق السابع، وقد كانوا يحاولون إزعاجها من بعد أن قدمت لهم نوعا من الخبز ليأكلوه، وهم يتقاذفونه بينهم من فوقها. ما هذا؟ هيا هذا يكفي. نحن نتسلى فقط يا ريماس، وما بالك غاضبة؟ لتلهوا بأي شيء، أما هذه فنعمة وعليكم احترامها. يا لكم من أطفال. وهي تحاول إمساك قطع الخبز المتطايرة. دعينا نتسلى قليلا يا ريماس، فما الذي يغضبك لهذا الحد؟ لا تفعلوا ذلك، فهذا غير جيد. فقالت بعدما داست بقدم جورجيوس الذي وصلت إليه قطعة الخبز: هاتها. هنالك من الناس ما لا يملكون قطعة أصغر من هذا ويتمنون الحصول عليها، أما أنتم فتلهون بها متناسين قيمة شيء كهذا لكل منا. فتوقف الجميع عن فعل ذلك. معها حق. أجل، الآن فقط، لا تكرر ذلك مجددا. نحن نأسف لذلك ريماس، قطعا لم نكن نعني ذلك. لتستغفروا ربكم، فلا شأن لي بالأمر. ومضت عنها. دائما ما أحسب بأن ريماس من أصحاب الدين الجديد، لو كنتم تشعرون مثلي. ليعجبوا مما قال. من يعلم، فهي ليست من روما، أي أنها لا تؤمن بجوبيتير، ولكن يحال لها أن تكون منهم، وإلا فصلت رقبتها إذا ما دخلت روما. فصمت الجميع. هنا قصدت ريماس خيمة الجرحى، ولكن أحد الطباخين أتاها قائلا: ريماس، خذي هذا، فهو عشاء القائد، وقد طلب منا أن ترسليه أنت بنفسك إليه. ولم هذه المرة بالذات؟ لربما يريد الحديث معك. وقفل راجعا. فذهبت هي وبها بعض التردد، وبلحظة رغبتها بالدخول خرج لها أريولس قائلا: وها أنت هنا، لتدخلي بسرعة، فالجنرال يوجهك في أمر يخصك. وماذا فعلت؟ لا تخافي، وقد يسرك الأمر. وذهب مبتعدا. ولم أنا بالتحديد يا إلهي؟ عشاؤك سيدي. لينهض إليها القائد كلوديوس ووقف أمامها. لا تكرريها ثانية، فأنا لست سيدا على أحد، بل مجرد آمر جيش. لترتعد. أقال لك أوريولوس شيئا؟ لا، أقصد أجل، بل ليس إلا أنك تودني بأمر معين. وهل أنت خائفة؟ بالتأكيد، أقصد هذا أمر طبيعي. فخجلت وتوترت ليأخذ عنها الطعام. لتجلسي. أنا آسفة، فقد نسيت نفسي لم أعطك عشاءك. أقلت أجلس؟ لما؟ إن كنت تودين لأحدهم أن يكون معنا فلا مانع لدي. دعوا أوريولوس يأتي. لم أقصد ذلك سيدي، أقصد أيها الجنرال، أنا فقط متوترة. فأعطاها كأس الماء الذي جلبته له مع العشاء، وقد شربته كله. هنا أتى أوريولوس. ماذا؟ هل نجحت؟ ليس بعد. نجح بماذا؟ أي أنك لم تبلغها بعد. فلما طلبتني إذن كلوديوس؟ بسبب توترها، فأظنها تخشاني. فكيف لها إذن إن المعذرة. وكانت هي منتبهة تماما لما يقول. ما اسمك؟ ريماس. أجل ريماس.
حسنا، لا بأس، لا تخافي. حسنا يا ريماس، أنت تعلمين بأننا الآن عائدون إلى روما، ولكن المشكلة هي أنك لست رومانية أو من أرض تابعة لها، وهذا ما سيتسبب لك ببعض المشاكل هناك لدى وصولك. ما لم تكوني رومانية فلن يمكنك العيش بحياة كريمة بروما، بس ستتم مطاردتك ومحاكمتك حتى تخرجي أو تعملي كعبدة لدى أحد الاشتقراطيين. ولما كل هذا الانحياز والتعقيد؟ هذه هي روما، ولكن لا تقلقي. ونظر لصاحبه. سنعيدك نحن لأرضك بعد وصولنا لروما. ما من أحد لدي هناك، فأنا أتيت من زمن وعالم مختلفين. ليعجب، أي أن لا أحد معك بأي مكان؟ فحركت رأسها بالنفي وقالت بحزن: ولا أعرف أحدا. هنا صعد أوريولوس وربت على كتف كلوديوس. إذا فهي لك. ورماس بعجل ليقول لها كلوديوس: سأقول لك شيئا، وأودك أن تخبريني ردك عليه لكون الأمر يخصك، فهل أنت موافقة؟ علي معرفة الأمر بداية أيها الجنرال، فلتتفضل. بعدها بما يقارب الدقيقتين خرجت ريماس مسرعة من خيمة القائد الروماني قاصدة خيمتها، ثم قعدت على فراشها لتبدأ بالتفكير العميق مع القلق والخوف الشديدين، ثم ما لبثت إلا وأن بدأت بالبكاء. هذا صعب جدا. أريد أمي، أريد العودة لأرضي. وبقت تبكي لوقت طويل حتى غلبها النوم، وبعدما استيقظت من نومها رأت الجميع قد بدأوا بالخروج إلى خيامهم لأن وقت النوم قد حان، فخرجت وهي تنظر لخيمة الجنرال الكبير، ثم ركضت نحو مخيم الجرحى لترى الطبيب لا يزال مستيقظا. أين كنت يا ابنتي؟ كنت أنتظر عودتك لتساعديني. فقعدت بجانبه والقلق والحزن يبدوان عليها. ما الأمر؟ لا أعرف. فأخذت تبكي. لما البكاء؟ أهنالك من فعل بك شيئا؟ كلا، وإنما الأمر مختلف. وما هو؟ أخبريني فأنت تقلقيني. لقد ذهبت لأخذ عشاء الجنرال كلوديوس، ثم يبدو أنهما كانا يخططان لأمر سبق أن فكرا به سوية. وما هو؟ ماذا فعلا؟ ومن تعنين بالآخر؟ أكان الجنرال من تعنينه؟ أجل، الجنرال ومعه رجل اسمه أوريولوس. هذا صديق المقرب للجنرال. لم تخبريني ماذا فعلا بك؟ لم يفعلا شيئا، ولكن الجنرال قد أخذ بالحديث معي عن ما سوف أعانيه عند دخولي إلى روما لأول مرة، ولكوني لا أملك الجنسية الرومانية وما قد يحدث لي بسبب ذلك، فأخذا بالتحقيق معي في كيفية العودة لبلادي. فذكرت لهم بأن لا أحد لي وما من مكان أذهب إليه، فعالمي مختلف. أمن هذا تبكين؟ كلا، بل لأنه طلب يدي. من؟ القائد أوريولوس؟ بل الجنرال نفسه قد ذكر ذلك لي، وهو يود ردي الآن. الجنرال نفسه؟ كلوديوس يفعل ذلك؟ لا أعرف ما علي فعله. فصمتت وقد عاودت البكاء، والطبيب كان بعظيم اندهاشه.